بعتذر عن خيرة شبابنا اللي قدمناهم دفاعا عن أرض وبلد اعتبرنا أنه كل حدا بيحمل هويته واجب علينا ندافع عنه ونحميه ونفديه بأرواحنا. بعتذر عن أكثر من 150 ألف شهيد من خيرة الشباب المتعلمين والمثقفين اللي استشهدوا على أيدي العصابات الإرهابية اللي أنتم عم تطبلوا لها وتصفقوا لها اليوم دفاعا عنكم. بعتذر لأنه العلويين بلحظة غفلة وذهول عملوا أكبر خطأ بتاريخهم وكبوا سلاحهم وظنوا أنه العصابة ممكن تصير دولة، بالوقت اللي كانوا قادرين يكسروا أي رجل ممكن تفكر تفوت على مناطقهم وأراضيهم. بعتذر لأنه العلويين حتى بمجازر آذار ما كانوا يرضوا يعمموا صفة الإجرام والتطرف عليكم. نزيل يقطع عمرك نزيل، لسه على الله ما بتشبعوا مظلومية لكل هذه الجرائم اللي سويتوها، ولسه ما بتشبعوا مظلومية، لك لسه لكم عين لهلا تحكوا. اقسم بالله انا ما شفت يعني احقر واندل من هيك طائفة مكروهة. لك لسه لكم عين، اطلع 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 انزل يقطع عمركم، اقسم بالله هي اشرف منكم، هي اشرف منكم. 1000 شهيد عم دافعوا عن البلد، لا ما عم دافعوا عن البلد، عم دافعوا عن الاسد او نحرق البلد، عم دافعوا عن قياداتهم، عم دافعوا عن طائفتهم، طلعوا نحن المضحوك علينا. بعتذر انه كبوا سلاحهم، يعني مو بالصرماي خليكم تكبوه، مو بالصرماي غصب عن راسكم خليكم تكبوا سلاحكم. نعتذر وكانوا حسنوا يدافعوا عن حالهم، باين باين لو ما بالصرماي ما كنتوا تركتوا سلاحكم ولا راح تتركوه، واذا هلا بصح لكم لتساووا اقوى للساعة. نعم اذا بقى بتستحوا خلص خرسوا انضبوا.